في هذا العام، عام 1992 الذي بدأت به حرب البوسنة، نشر كتاب نهاية التاريخ والإنسان الأخير لفوكاياما. فوكاياما اعتقد أن انتصار الليبرالية الغربية وهزيمة الشيوعية هي النقطة الفاصلة التي وصل فيها الوعي الجمعي الإنساني إلى لحظة انتصار ستدوم، وبالتالي فالليبرالية هي نتاج التطور التاريخي والصيرورة التاريخية التي ليس من بعدها إنجاز أكبر منه، وبالتالي انتهى التاريخ عند هذا الحد. كما قلت لكم، في الحقيقة أن عام 91 وعام 92 كانت لحظة بداية التاريخ وليست نهاية التاريخ، خاصة لتلك الأمم التي كانت تعيش منضوية تحت نظرية الاتحاد السوفيتي، لأن الاتحاد السوفيتي أوقف التاريخ. الاتحاد السوفيتي أوقف تاريخ الإمبراطورية الروسية وحاول أن يقدم تاريخا جديدا. أوقف الأساطير المؤسسة للقوميات، قوميات الأمم المنضوية تحت الاتحاد السوفيتي، وقدم لها رؤية جديدة عن الإنسان السوفيتي، الإنسان الجديد، الإنسان الذي يؤسس مملكة المساواة ويؤسس حضارة الاشتراكية. الاتحاد السوفيتي أوقف التاريخ، انهياره أطلق التاريخ، واستدعت هذه الأمم مرة ثانية تاريخها متصلة بما قبل الاتحاد السوفيتي. وفوكاياما كان قد أخطأ في وصف تلك اللحظة بأنها نهاية التاريخ.